يعني كيف بدي اشكركم ما بعرف. كمية الحب والاحترام والثقة والإيمان اللي موجود عندي على ال page باتجاه ربنا وإلهنا يسوع المسيح مش معقولة. نحن كمسيحيين كل يوم لازم نفتخر بصليبنا المقدس، لازم نفتخر بإلهنا لأنه حي، ولازم نفتخر بالخلاص اللي عيتينا إياها يسوع المسيح والحياة الأبدية. نعم، الحياة الأبدية يلي ما حدا عنده إياها غير المؤمنين بالرب يسوع المسيح. كونوا واثقين الرب معنا إلى انقضاء الدهر. لا تزعلوا، لا تكتئبوا بحياتكم، اتركوا كل شيء للمسيح، هو بيدبر لنا كل شيء أمور عنا بالحياة وبيعطينا القوة والإيمان. بحبكن كتير. باسم الآب والابن روح القدس إله واحد، آمين. بحبكن.